الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فوقفنا على قول الحافظ ابن حجر رحمة الله تعالى عليه: ثم المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فهو مختلف الحديث، أو لا وثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ، وإلا فالترجيح ثم الدور. ها هنا عدة أنواع من أنواع علوم الحديث، وهي تتعلق بمسائل لها علاقة بالفقه، وهذا يدلل ويبين أن علماء الحديث لم يكونوا يركزون على الإسناد فقط، وإنما كانوا يتناولون الإسناد والمتن على حد سواء، فللمتن علوم تختص به وللإسناد علوم تختص به، وهذا من مباحث علوم المتن. فنحن علمنا أن خبر الآحاد ينقسم إلى قسمين: مقبول ومردود. الكلام الذي تقدم معنا كله متعلق بالخبر المقبول من أخبار الآحاد، وأما بالنسبة للمردود فسيأتي الكلام عليه قريبا إن شاء الله تعالى. لكن ما دمنا في الكلام على الخبر المقبول فهذا الخبر لا يخلو إما أن يكون محكم، ونعرف أن المحكم هو الذي ليس له معارض ولا إشكال فيه، مثل قوله صلى الله عليه وسلم: إنما الأعمال بالنيات، ونحو ذلك من الأحاديث الواضحة البينة التي ليس فيها إشكال، وهذا هو معظم الأحاديث. فمعظم أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم محكمة ليس لها معارض، ولكن لربما جاءت هناك أحاديث فيها إشكال، وهذا الإشكال لا يخلو من أحد أمرين: الأمر الأول أن يكون بمعارضة ذلك الحديث لنص آخر، إما من كتاب الله أو من صحيح سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو يكون ذلك الحديث ليس له معارض ولكنه مشكل في معناه. يعني من أراد أن يفهم معنى هذا الحديث فإنه ستأتي عليه إشكالات، إلا أن يكون هناك من يزيح الإشكالات عن هذا الحديث. لعلي أمثل ببعض الأمثلة. فقلت بالنسبة للحديث المحكم الذي ليس له معارض مثل حديث إنما الأعمال بالنيات، فهذا يدل على أنه لا عمل إلا بنية. فلو أنك يا أخي كنت بجانب البحر أو بجانب بركة ماء وعليك حدث أكبر من جنابه أو حدث أصغر لم تتوضأ، فزلت بك القدم حتى وقعت في ذلك الماء، ثم خرجت. فلما خرجت قلت: أنا لم أغتسل فسأعد هذا غسلا، أو لم أتوضأ فسأعد هذا وضوءا. فهل يصح وضوءك أو اغتسالك في هذه الحال؟ نقول: لا، لأنه لم تصحب كنية، وبهذا بناء على القول الراجح، لأن هناك من يخالف كالحنفية، فالحنفية لا يشترطون النية ولا يجعلون النية شرطا في صحة الوضوء. لكن حديث النبي صلى الله عليه وسلم هذا وما في معناه من الأحاديث كلها تدل على ضرورة اشتراط النية في العمل، فلا عمل إلا بنية. لكن لو جئنا لحديث آخر، وهو حديث أنس رضي الله تعالى عنه الذي أخرجه مسلم في صحيحه، وفيه يقول أنس:
زجر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الشرب قائما. وجاء في معناه حديث لأبي هريرة ولأبي سعيد الخدري، وهي عند مسلم في صحيحه أيضا، في النهي عن الشرب قائما. ثم وجدنا أحاديث أخرى فيها أن النبي صلى الله عليه وسلم وصحابته رضي الله تعالى عنهم كانوا يشربون قياما. فجاء في الصحيحين حديث ابن عباس أنه صلى الله عليه وسلم شرب من ماء زمزم وهو قائم. وجاء في حديث علي رضي الله تعالى عنه عند البخاري أنه بلغه أن أبا هريرة يحدث بحديث النهي عن الشرب قائما، وكان في المسجد، يعني علي بن أبي طالب، فخرج في رحبة المسجد وهي الساحة التي تكون بين يدي المسجد، فدعا بوضوء، فتوضأ وضوءه للصلاة، ثم بقي فضلة من وضوئه ذلك، فقام فشربها وهو قائم، ثم قال: إن أناسا يكرهون ما صنعت، وإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صنع كما صنعت. وهكذا في أحاديث أخرى، لي رسالة في هذا في حكم الشرب قائما موجودة، يعني مطبوعة وموجودة على موقع الملوكة لمن أراد أخذها هكذا كصورة. فهذه أحاديث ظاهرها ماذا؟ التعارض، فهناك نهي وهنا إباحة. فماذا نصنع إذا تعارضت مثل هذه الأحاديث؟ هذه مهمة الفقهاء الذين تطلعوا علم الحديث ومهمة المحدثين، فهم لا يصادمون النصوص الشرعية بعضها ببعض، وإنما يحاولون أن يجمعوا بين هذه النصوص للعمل بها كلها. فوجدنا أن لهم طرائق في محاولة الجمع بين هذه الأحاديث. فمنهم من قال إن الأصل أحاديث النهي، فلا يجوز الشرب قائما، وأما الأحاديث التي وردت بالإباحة فإنها مخصصة بحال. فشربه صلى الله عليه وسلم من ماء زمزم لأنه خشي من حطمة الناس، يعني ازدحام الناس، فكان مضطرا للشرب قائما. وشربه صلى الله عليه وسلم من فم القربة وهو قائم لأن القربة كانت معلقة، فاحتاج إلى الشرب منها وهو قائم، لأنه لا يمكنه الجلوس ولم يكن معه إناء. ولكن أشكل على هذا حديث علي رضي الله تعالى عنه، فليس هناك من حاجة ولا عذر في شرب فضلة الوضوء وهو قائم. هو كان جالسا، فلماذا لم يشربها وهو جالس؟ فهذا دليل على بيان الجواز. فيه أقوال عنده، فيه مناقشات لعلكم تراجعونها في الرسالة، ولكن الخلاصة التي نخرج بها من هذا أن النهي لكراهة التنزيه، وبعضهم يحمله على أنه نهي طبي، لأن الإكثار من الشرب قائما كما قال ابن القيم يشوش المعدة ويفسد حرارتها لأنه ينحدر بسرعة. فنهي الشارب عن الشرب قائما، وإنما ينبغي أن يشرب وهو جالس حتى يكون أهنأ وأمرأ وأبرأ. وبالنسبة لأحاديث الإباحة فهي لبيان الجواز. فإذا الشرب قائما مكروه إلا لحاجة، إن كانت هناك حاجة فلا كراهة، وإن لم يكن هناك حاجة فالكراهة موجودة. وبالنسبة لمن شرب قائما فهذا جائز له مع الكراهة إن لم يكن هناك حاجة، وإن كان هناك حاجة فلا كراهة. هذه خلاصة الجمع بين هذه الأحاديث. هذا نسميه، يعني هذا العمل الذي قمنا به نسميه ماذا؟ هذا يسمى مختلف الحديث. إذا مختلف الحديث هو الحديث المقبول المعارض بمثله، يعني بحديث مقبول. ولاحظوا أن كلمة مقبول تشمل ماذا؟ تشمل الصحيح والحسن. فإذا كان هناك حديث صحيح أو حسن وعورض بمثله بحديث صحيح أو حسن آخر، فإننا أول ما ينبغي أن نعمد إليه أن نجمع بين هذه النصوص، لأن الجمع بينها يعني إعمال جميع هذه النصوص ولا يترك منها شيء، لأنها كلها وحي من الله. لكن إن تعذر الجمع فهنا يسلك بعض العلماء مسلك الترجيح، ومسلك الترجيح عندهم على جهتين: إما بالنسخ، فينظرون هل هناك متقدم أو متأخر، فإن عرف بالتاريخ ما المتقدم وما المتأخر أخذ بالمتأخر
وعد ناسخا للحديث المتقدم. إذا عرفنا النسخ فنقول في تعريفه إنه إزالة حكم المتقدم لآخر متأخر عنه. هذا تعريف النسخ. طيب، إن لم نجد التاريخ ماذا نصنع؟ قالوا فالترجيح. ووجوه الترجيح عند الأصوليين كثيرة جدا، أوصلها بعضهم إلى أكثر من 50 وجها، بل بعضهم 4 على ذلك. ومن أهم وجوه الترجيح بالأصحية، فلا يصح أن نعارض حديثين أحدهما ضعيف والآخر صحيح ثم نجعل هذا التعارض متساويا. لا، نقدم الحديث الصحيح ونترك الحديث الضعيف. لكن إذا كانت كل هذه الأحاديث صحيحة المتعارضة فإنه ينبغي لنا أن ننظر في بعض الوجوه، يعني وجوه الترجيح الأخرى. مثل ماذا؟ مثل تخصيص العام، فيحمل أحد النصين على أنه نص عام والآخر مخصص له، يعني مخرجا لبعض أفراده فلا يشملهم ذلك الحكم، أو بتقييد المطلق، وتقييد المطلق شبيه بتخصيص العام، بل من العلماء من يجعلهما نوعا واحدا، أو بأن يعد أحدهما مجمل والآخر مبين، أو يمكن أن يحمل هذا على حال وذاك على حال أخرى. ووجوه الترجيح كما قلت لكم كثيرا، لكن أقواها ما ذكرت. بعض أهل العلم يقدم الترجيح على الجمع، وبعضهم يقدم النسخ، فأول ما يعمل إليه النسخ ثم الترجيح ثم الجمع. ولكن الذي عليه جماهير أهل العلم تقديم الجمع، لأن في الجمع كما قلت إعمالا لجميع النصوص، فإن لم يمكن وعرف التاريخ فنأخذ بالنسخ، وإن لم يمكن عمدنا إلى الترجيح، ووجوه الترجيح كثيرة. ولهذا إذا أردنا أن ننظر في بعض الأحاديث المختلفة فلا بد أن ننظر في جهود الأئمة السابقين، لأننا في مثل هذه الأعصار لا نستطيع أن نحدث شيئا جديدا لم يقل به علماؤنا السابقون، أنهم أعملوا جهودهم في خدمة سنة النبي صلى الله عليه وسلم. حتى قال ابن خزيمة رحمة الله تعالى عليه: ليس هناك حديثان متعارضان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من كل وجه، ومن كان عنده شيء من ذلك فليأتني به لأؤلف بينه. ولهذا ألف بعض العلماء كتبا في هذا، فألف الإمام الشافعي مختلف الحديث، ألف ابن قتيبة ديناوري تأويل مختلف الحديث، ألف الطحاوي كتاب شرح مشكل الآثار، وهذا من أوسع الكتب. ولم يقتصر فقط على الأحاديث التي ظاهرها التعارض، بل أيضا عمد للأحاديث التي يشكل معناها. والإشكال في المعنى لا يلزم منه وجود التعارض، وإنما يشكل معنى الحديث، يعني ما معناه. وقلت لكم أننا سنمثل، فما مثال ذلك؟ هناك أمثلة وتحديدا، مثل حديث نزول الرب جل وعلا في الثلث الأخير من الليل. هذا أشكل معناه على بعض العلماء، خاصة الذين عرفوا أن الأرض على شكل كرة، وأن الليل، أن ثلث الليل قد يكون في بلد ثم ينتقل إلى بلد آخر ثم آخر، وهكذا حتى يعود دواليك. فهل يقال في مثل هذا الحديث إنه يلزم منه أن يكون الرب جل وعلا نازلا في كل حين أو ماذا؟ هذا مشكل، وليس هناك تعارض. يعني هل هناك حديث معارض؟ ليس هناك حديث معارض، ولكن نحتاج إلى فهم معنى هذا الحديث وأمثلة من الأحاديث الكثيرة. وأحسن ما وجدته من كلام في هذا أنه ينبغي أن ننظر لأحاديث الغيب والمغيبات التي غابت عنا بالإيمان المجمل، ولا نخوض في معناها. فإذا كان القرآن وهو كتاب الله جل وعلا قال الله جل وعلا عنه: منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه، وأما الذين وأما الراسخون في العلم فيقولون وأما الذين طيب على كل حال
والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. طيب، هذا مسلك أهل العلم الراسخين، وذاك مسلك أهل الزيغ والضلال. وجاء في حديث عائشة في الصحيحين أنها رضي الله تعالى عنها ذكرت عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الذين يخوضون في ذلك فاحذروهم فإنهم الذين عانى الله، أو فإنهم الذين سماهم الله. لأنه صلى الله عليه وسلم في مرة من المرات خرج على أصحابه وبعضهم يذكر آية ويذكر ما يعارضها، فكأنما فقئ في وجهه صلى الله عليه وسلم حب الرمان من الغضب. نعرف أن حب الرمان أحمر. وقال: أبهذا أمرتم؟ ما علمتم منه فخذوا به، وما جهلتم منه فكلوه إلى عالمه. فإذا يا أحبتي في الله، هناك شيء اسمه إسلام واستسلام وإذعان وانقياد، كما قال الله جل وعلا في أول سورة البقرة بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب المبين. ألف لام را تلك آيات الكتاب، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب. جاء عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه أنه قال له بعض أصحابه: عند الله نحتسب ما سبقتمونا به يا أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. قال: من ماذا؟ قال: من رؤيتكم للنبي صلى الله عليه وسلم ولم نره، فأنتم سبقتمونا بهذا الفضل. فقال عبد الله: وعند الله نحتسب ما سبقتمونا به، وذكر هذه الآية: الذين يؤمنون بالغيب. قل: لأن النبي صلى الله عليه وسلم غيب أنتم لم تروه، ومع ذلك آمنتم به، فأنتم أيضا لكم فضل. ثم جاء أيضا النهي عن تمني مثل هذا. لماذا؟ لأن هناك أناسا رأوا النبي صلى الله عليه وسلم ولم يؤمنوا به، وعلى رأسهم المنافقون. فيقول: لا تتمنى هذا، وإنما احمد الله جل وعلا على ما آتاك ورزقك من هذا الإيمان بالغيب. إذن من أخص خصائص أهل الإيمان الإيمان بالغيب. فليس من المعقول أن نقحم أنفسنا في كل شيء، فالعقول لها حد تنتهي إليه. لذلك ابن عباس رضي الله تعالى عنهما حينما ذكر له رجل بعض الأدلة المشتبهة، عرف ابن عباس من أين أوتي هذا الرجل، فقال له: انظر إلى الأفق، أترى تلك الشجرة؟ قال: نعم. قال: انظر لما بعدها، أترى ذلك الشيء؟ ووصفه. قال: لا. قال: فكذلك عقلك له حد ينتهي إليه. ونحن نعلم أن أهل العلم منهم من يتكلم في بعض القضايا التي تكون واضحة أمامه، ومنهم من تشكل عليه هذه القضايا. خذوا على سبيل المثال مسألة تسلسل الحوادث. هذه من المسائل التي خاض فيها من خاض، وحينما تكلم فيها شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله تعالى عليه بكلام يجمع بين الأدلة، هناك من كفره بسبب هذا. طبعا قد تكون النفوس مشحونة عليه، ولكن الجهل أيضا داء قاتل، لأنهم لم يعوا ولم يدركوا ما وعاه وما أدركه شيخ الإسلام رحمه الله. وقوله هو الحق الذي تؤيده الأدلة. قد تقول ما مسألة تسلسل الحوادث هذه يعني مسألة يعني شائكة يعني عند بعض العلماء. خلاصتها: هل هذا الخلق قديم أو محدث؟ يعني الذين أنكروا على شيخ الإسلام قالوا إن الخلق محدث، لأننا لو قلنا إنه قديم للزم أن نجعل هناك خلقا بلا أول، والله جل وعلا هو الأول فليس قبله شيء، فيخشون من مشابهة المخلوقين بالله جل وعلا. شيخ الإسلام رحمه الله يقول: يلزم على قولكم أن تكون هناك فترة لم يكن الله جل وعلا فيها خالقا، والخلق من صفات الله، فأنت لا تنظر إلى أحد الخلق ولكن انظر إلى جنس الخلق. فالله جل وعلا كان ولم يزل خالقا، فهذه صفة ملازمة من صفات الله. فلله جل وعلا خلق لا ندركهم ولا نعيهم، لكن أحد الخلق نعم هم محدثون، فأنا محدث، وهذه الأرض محدثة، والأشجار محدثة، والمياه محدثة، كل هذا محدث. لكن جنس الخلق فهو
آخرين. فأقول العقول لها حدود تنتهي إليه، ولذلك ألف شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله كتابه الفذ الرائع درء تعارض العقل والنقل، وبين أن العقول إذا رأت إشكالا في بعض الأدلة الشرعية فإنما تؤتى من جهة فهمها لا من جهة ضعف ذلك النص أو رد ذلك النص. فالعقل الصحيح لا يتناقض مع النقل الصحيح أبدا، ولكن يأتي التناقض في الأذهان، والناس ليسوا سواء في فهمهم ووعيهم. هناك طبعا أمثلة أخرى لا أطيل بذكرها يعني مما أشكل على بعض أهل العلم، لعله يكفي هذا إن شاء الله تعالى. إذن نقول الخبر المقبول إن سلم من المعارضة فهو المحكم، وهذا كما قلت معظم أدلة الشرع هكذا. وإن عورض بمثله فإن أمكن الجمع فهو مختلف الحديث على ما بيناه، فمختلف الحديث هو الخبر المقبول المعارض بمثله مع إمكان الجمع بينهما. طيب، إن لم يمكن هذا ولا ذاك قال أولى، يعني لم يمكن الجمع، معنى قوله أولى يعني أنه لم يمكن الجمع ولكن ثبت المتأخر فهو الناسخ والآخر المنسوخ. إذن إن لم يمكن الجمع وعرفنا الناسخ من المنسوخ نأخذ بالمتأخر وهو الناسخ ونترك المتقدم وهو المنسوخ. طيب، إن لم نعرف هذا قال وإلا فالترجيح، والترجيح كما قلت لكم وجوهه كثيرة. طيب، إن لم نصل إلى الترجيح قال ثم التوقف، يعني نترك العمل بهذا الحديث وبذا الحديث الآخر. هل يوجد مثال على هذا؟ أنا لا أعرف دليلا يدل على أن هناك أحاديث توقف عن العمل بها، ولكن وجوه الترجيح كثيرة. نعم، بعض أهل العلم قد يشكل عليه الأمر فيتوقف، ربما هذا من جهته هو، ولكن لا يلزم أن يكون العلماء الآخرون توقفوا عن العمل بتلك الأحاديث، بل رأوا أنه يمكن العمل بها كلها. إذن مسلك التوقف مسلك ضعيف ولا يوجد عليه مثال متفق عليه، ولكن قد يكون مثالا قائما لبعض أهل العلم دون بعضهم الآخر. هذا الكلام كله عن الخبر المقبول. ننتقل الآن للخبر المردود. والخبر المردود لا يخلو من أحد أمرين: إما أن يكون مردودا بسبب سقط في الإسناد أو بسبب طعن في الراوي. ولعلكم تتذكرون ما ذكرناه في تعريف الحديث الصحيح، بأنه ما اتصل سنده بنقل العدل التام الضبط. خلونا نركز على هذه القضايا الثلاث. إن لم يتصل السند فالخبر ضعيف بسبب ماذا؟ بسبب سقط الإسناد. إن كان الإسناد متصلا وفيه راو ضعيف فالخبر يكون مردودا بسبب طعن في الراوي. إذن الضعف في الحديث لابد أن يكون ناشئا من أحد هذين الأمرين. قد يكون قائل والأحاديث المعللة التي لا تظهر علتها نقول إن أي علة تقع في الحديث لا بد أن تعود لأحد هذين الأمرين ولا بد، لكنها أحيانا تكون غامضة وتشكل على بعض أهل العلم وتستبين لبعضهم الآخر. إذن هذا معنى كلامه حينما قال ثم المردود إما أن يكون لسقط أو طعن. المقصود بالسقط سقط في الإسناد، والمقصود بالطعن الطعن في الراوي. ابتدأ الآن الحافظ في الكلام على الخبر المردود بسبب سقط في الإسناد. قلت لكم إنه ينقسم إلى كم قسم؟ إلى 6 أقسام. 4 منها سقط جلي واضح بين يدركه كل أحد، و2 سقط خفي لا يدرك إلا بالتفتيش. أما ال4 التي سقطها واضح بين جلي فهي المرسل والمعضل والمنقطع والمعلق. وأما الاثنان اللذان هما من أنواع السقط الخفي الذي لا يدرك إلا بالتفتيش فهما المدلس والمرسل وإرسالا خفيا. كل هذه سنأتي عليها إن شاء الله تعالى. قال فالسقط إما أن يكون من مبادئ السند من مصنف أو من آخره بعد التابعي أو غير ذلك.
أنا سأتكلم على هذه ثم نأتي بالسبورة إن شاء الله تعالى وأرسم لكم رسما يوضح هذا وبعض القضايا المشكلة التي مرت معنا إن شاء الله تعالى. فعندنا يا أحبتي في الله موضوع مهم، وهو أن نتصور كيفية تلقي الحديث. يعني لاحظوا أن علم المصطلح يحتاج منا إلى خيال. تتخيل ماذا؟ تتخيل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وقد أحاط به صلى الله عليه وسلم وهو يحدثهم، فينقل منهم الخبر من يحفظ ويفسح الله جل وعلا له في الأجل. لأن من الصحابة من يكون حفظ ولكن توفي في وقت مبكر. نعرف أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه ما عاش بعد النبي صلى الله عليه وسلم إلا سنتين. نعم، وهكذا. فالصحابة الذين كانت وفاتهم قديمة تقل أحاديثهم، تقل روايتهم للأحاديث، لأنهم لم يفسح لهم في الأجل ليبلغوا ما حملوه عن النبي صلى الله عليه وسلم. ونجد الصحابة الذين أكثروا من الحديث هم الصحابة الذين تأخرت وفاتهم رضي الله تعالى عنهم. فإذا دعونا نتخيل صحابة النبي صلى الله عليه وسلم وحاشاه صلى الله عليه وسلم عن المثل والنظير، ولكن تصوروا مثل هذا المجلس وهو صلى الله عليه وسلم يحدث صحابته رضي الله تعالى عنهم وهم يسمعون. طيب، في وقته صلى الله عليه وسلم حفظ من حفظ، وربما حفظ أحدهم الحديث في وقت ولكنه نسيه بعد ذلك. ذكرنا قصة من؟ عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وحادثة يعني يمكن لا تنسى وبعد ذلك نسي رضي الله تعالى عنه. لذلك جاء في حديث حذيفة لما ذكر خطبة النبي صلى الله عليه وسلم الطويلة أنه صلى الله عليه وسلم صلى الصبح ثم قام في الناس خطيبا حتى حانت صلاة الظهر، ثم صلى الظهر فقام فيهم خطيبا حتى حانت صلاة العصر، ثم صلى العصر ثم قام في الناس خطيبا حتى حانت صلاة المغرب. يقول فأحفظنا أذكارنا، يعني من كان يتذكر تلك الأحاديث التي حدث بها النبي صلى الله عليه وسلم. وبعض الصحابة رضي الله تعالى عنهم لا يكون متذكرا للحديث، لكن إذا وقع أمر من الأمور تذكر قوله صلى الله عليه وسلم. فإن وقع أمر من أمور الفتنة تذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم في وصف هذه الفتنة وهكذا. فمسألة التذكر هذه يعطيها الله جل وعلا من يشاء. ولا شك أن العرب في تلك الأعصار كان عندهم قوة حفظ، ليسوا كمثلنا في هذه الأعصار. لماذا؟ لأنهم لم يكونوا يكتبون، ولكن مع ذلك أيضا فهم يختلفون. وأنتم تعرفون أن إخواننا الشناقطة ما شاء الله يعني تميزوا عن غيرهم بالحفظ. لماذا؟ لأن هذا صار سجيا عندهم، تربوا عليه. الواحد عند إبله عند ماشيته ويحفظ ويعتمدون على الحفظ، وليس عندهم قراطيس يكتبون فيها ولا شيء من ذلك، ما عندهم إلا هذه الألواح. فلذلك يعتمدون على الحفظ ويتناقلونه بيتا عن بيت وجيلا عن جيل حتى صار سجية فيهم وتميزوا به عن غيرهم. كذلك أيضا أسلافنا منهم من كان يذم الكتاب، فيقول بعضهم بئس مستودع العلم القراطيس. يعني تكتب العلم في القراطيس هذا ما هو علم. يقول أحدهم ما العلم ما حوى القمطر، ما العلم إلا ما حوى الصدر. ويقول وهب بن منبه ما كتبت سوادا في بياض أبدا، ما لا يحفظه. الزهري يقول إني لأمر بالبقيع. البقيع هو السوق، كان سوقا قرب مسجد النبي صلى الله عليه وسلم الذي فيه المقاتل الآن، لكن كان فيه سوق. يقول فأسد أذني بالكرسف. الكرسف هو الطب. لماذا؟ قال مخافة أن تسمع شيئا من الخنا فأحفظه. إذا هذا مسجل ما شاء الله، ما يقول به شيء ويحفظ. فهم رضي الله تعالى عنهم ورحمهم كانوا متميزين في هذه الجوانب، حتى بدأت الكتابة متأخرة. بعد ذلك بدأ يضعف الحفظ شيئا وشيئا. ومع ذلك فبعض أهل العلم كان يعني متميزا بالحفظ بشكل عجيب جدا، مثل الأئمة الكبار الذين سميه مالك، الشافعي، أحمد بن حنبل، البخاري، ومسلم. وقد ذكرت عنهم أحوال وأحوال عجيبة جدا، ولولا يعني ضيق الوقت لسردت عليكم من أخبار ما تلذ به الأسماع. طيب، إذا تخيلنا مجالس النبي صلى الله عليه وسلم فلننقل هذا الخيال أيضا في مجالس الصحابة، يعني بعد وفاته صلى الله عليه وسلم.
فبعد وفاته صلى الله عليه وسلم وجد الصحابة أن هناك تكاليف عليه في تبليغ هذا العلم، وبعضهم كان معنيا بتبليغ العلم للآفاق، ومن جملة ذلك عمر بن الخطاب رضي الله عنه، فأرسل أبا الدرداء وعبادة بن الصامت وبعض الصحابة للشام ليبلغ أهل الشام العلم، وأرسل عبد الله بن مسعود وأبا موسى الأشعري وغيرهم إلى الكوفة ليبلغوا العلم أهل الكوفة وأهل البصرة وأهل المجرة. وامتن عمر رضي الله تعالى عنه على أهل الكوفة فقال: يا أهل الكوفة لقد آثرتكم بعبد الله على نفسي. عبد الله هو ابن مسعود يقول: أنا في حاجة عندي لأستشيره، ولكن آثرتكم به على نفسي. أرسله ليبلغ العلم. فتفرق صحابة النبي صلى الله عليه وسلم مع العلم أن مقامهم في المدينة يعني له خير وفضل. تعرفون أن الموت في المدينة له فضل، كلنا يتمنى أن يتوفى الله جل وعلا بالمدينة، لكن صحابة النبي صلى الله عليه وسلم رأوا أن هذا من الجهاد، فتبليغ العلم من أفضل الجهاد، وهذا نفعه ليس مقتصرا على شخص واحد، وإنما نفعه عام لعموم الأمة. أما الموت في المدينة فنفعه مقصور على ذلك الشخص الذي مات. فأيما أعظم أجرا، النفع المتعدي أو الخاص عن ذلك الشخص؟ لا شك أن النفع المتعدي أعظم. فكانوا رضي الله تعالى عنهم يبلغون العلم، فتكونت مدارس حديثية من هؤلاء الصحابة. فهناك مدرسة في مكة من رموزها ابن عباس وجابر رضي الله تعالى عنهم، وهناك مدرسة في الكوفة من أبرز رموزها علي بن أبي طالب وابن مسعود وحذيفة بن اليمان وابن موسى الأشعري رضي الله تعالى عنهم، بالرغم من أن أبا موسى أيضا كان له مدرسة في البصرة. هناك أيضا صحابة في الشام كونوا مدارس مثل من سمعت عبادة بن الصامت، أبو الدرداء، معاذ بن جبل، أبو ذر رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم، معاوية بن أبي سفيان وغيرهم ممن استوطن الشام، فتكونت هناك مدارس حديثية. وهكذا الكلام في مدرسة المدينة، وهي أوسع المدارس بلا شك لأنها فيها من بقي من صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. فتصور هؤلاء الصحابة الكرام رضي الله تعالى عنهم وهم يبلغون الدين للتابعين. خل عندك يا أخي هذا الخيار حتى تعرف قضية اتصال السند وكيفية معالجة الإشكالات التي تقع في الأسانيد، ولا يقع عندكم هذا الإشكال في الفرق النسبي وغيره. فإذا تخيلت الصحابي وهو قائم في المقام هذا وهو يبلغ الدين للتابعين، ثم انقرض عصر الصحابة رضي الله تعالى عنهم وجاءت الحاجة للتابعين، فجلسوا تلك المجالس التي جلسها الصحابة رضي الله تعالى عنهم وأخذوا يبلغون الدين لأتباع التابعين. وهكذا صنع أتباع التابعين حتى عصر الأئمة في عصر التدوين، في مثل عصر الإمام أحمد، البخاري، مسلم. وليس ببعيد أحيانا ما يكون بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم إلا 3 رواة، وبعض أهل التدوين ليس بينهم وبين النبي صلى الله عليه وسلم إلا راويان 2 مثل عبد الرزاق صاحب المصنف، فهم يعني ممن على سنده، فكلهم بحسبه. فيأتيهم هذا العلم من هذه الأحاديث التي كان يحدث بها هؤلاء الصحابة رضي الله تعالى عنهم، فينظرون في هذه الأسانيد وفق هذه النظرة. هل حدث هذا الراوي سواء كان صحابيا أو تابعيا، هل حدث بهذا الحديث في مجلس فيه عدد، أو حدث هذا الشخص بالحديث على حدة؟ يحصل هذا ويحصل هذا. فعندهم إذا اتحد المجلس هذا له خصوصيات، لا يتصور أن يقوم جمع من المجلس فجمع يروون الحديث على وجه ويخالفهم واحد ويرويه على وجه آخر. لابد أن يكون هذا مصيب أو ذاك المصيب، والغلط في الواحد بلا شك أنه أدعى من الغلط في الجماعة. فاتحاد المجلس هذا من القرائن التي يلتفت لها علماء الحديث لتعليل الأحاديث والتفتيش في عللها. أما إذا كان المجلس فقط منفردا، يعني الراوي حدث تلميذه بالحديث على حدة، فهذا قد يحصل وهذا يقل معه التعليل، اللهم إلا أن يكون الراوي غير ثقة أو ضعيفا في حفظه أو ما إلى ذلك، فيلتفتون لمثل هذه القضايا. ثم نظرهم لهذه الأسانيد بهذه الصفة يعنون فيه بالدرجة الأولى باتصال الإسناد. فينبغي
أن يكون البخاري سمع هذا الحديث من شيخه. لو لم يسمعه من شيخه فإنهم يتكلمون في ذلك الإسناد. شيخ البخاري لابد أن يكون سمع هذا الحديث من شيخه أيضا. إن لم يسمعه من شيخه تكلموا في ذلك الإسناد، صار الإسناد يعني منقطعا. وهكذا حتى نصل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. فوجد العلماء أن بعض التابعين يروي الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ولا يذكر صحابيا. فهل يمكن أن يكون التابعي سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو يحدث بهذا الحديث؟ انظروا للخيال، يمكن هذا؟ ما يمكن. يعني أنتم أدركتم الطاهر بن عاشور؟ ما أدركتم الطاهر بن عاشور. لو قال واحد منكم يعني أو لو قال واحد من هؤلاء التلاميذ أنا سمعت الطاهر بن عاشور يقول كذا وكذا، ماذا تقولون عنه؟ ما تترددون في القطع عليه من كذب، أليس كذلك؟ هكذا أيضا ما يأتي به التابعون ويقولون فيه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعرف أهل العلم أن هذا فيه واسطة بين هذا التابعي وبين النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه الواسطة لا تخلو، إما أن تكون صحابيا وإما أن يكون هذا التابعي أخذ عن تابعي آخر. لأن هذا موجود، يعني التابعون أحيانا يروي بعضهم عن بعض. فمن حيث الوجود وجدنا حديثا يرويه 6 من التابعين كلهم بعضهم عن بعض. وتعرفون حديث إنما الأعمال بالنيات الذي ذكرناه، يحيى بن سعيد الأنصاري، محمد بن إبراهيم التيمي، عقبة بن وقاص الليثي كلهم تابعون. يحيى بن سعيد يروي عن محمد بن إبراهيم وهو تابعي مثله، محمد بن إبراهيم يروي عن علقمة وهو تابعي مثله، ولكن بعضهم أقدم من بعض. فعلقمة لقي عمر، وأما محمد بن إبراهيم التيمي ويحيى بن سعيد فلم يلقيا عمر رضي الله تعالى عنه بتقدم وفاته رضي الله تعالى عنه. إذن هناك سلاح يستخدمه المحدثون، وهو سلاح ماذا؟ سلاح التاريخ. لذلك يقول قائلهم لما استخدم الرواة الكذب استخدمنا لهم التاريخ، لأن التاريخ هذا يكشف فعلا كذب أولئك الرواة. وفي هذا أخبار يعني طريفة، يعني من جملة ذلك على سبيل المثال أن سفيان بن عيينة وكان خصيصا بعبد الله بن طاووس. عبد الله هذا أبوه طاووس بن كيسان اليماني من سادات التابعين، وهو كثير الرواية عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه. فعبد الله بن طاووس لازمه سفيان بن عيينة، لأن عبد الله بن طاووس من مدرسة مكة، وسفيان بن عيينة من مدرسة مكة، فتتلمذ في مدرسة عبد الله بن طاووس. وعبد الله تتلمذ في مدرسة أبيه، وأبوه تتلمذ في مدرسة ابن عباس، كلها مدرسة مكة. فعرف طلبة العلم أن سفيان بن عيينة له بعبد الله بن طاووس اختصاص، يعني له معرفة عميقة بشيء. لكن وجدوا راويا يقال له أبو حذيفة إسحاق بن بشر الخراساني، يروي عن عبد الله بن طاووس أحاديث يعني شكوا فيها. فجاءوا يسألون سفيان بن عيينة، قالوا ها هنا رجل من أهل خراسان يزعم أنه سمع عبد الله بن طاووس، الأمر غريب. ماذا قال؟ اسألوه سنة كم ولد؟ فقال إنه ولد في سنة 26 و100. فقال هذا يزعم أنه روى عن عبد الله بن طاووس بعد وفاة عبد الله بن طاووس بسنتين، يعني كانت وفاة عبد الله بن طاووس سنة 24 و100، وهذا ما ولد إلى سنة 26 و100. وهل منذ خرج من بطن أمه سمع أيضا؟ فكشفه التاريخ، يعني كشف كذبه. وفي هذا أمثلة عديدة. فإذا الرواة علماء الحديث يستخدمون التاريخ، ولذلك لا تجد محدثا إلا وعنده معرفة بالتاريخ، لأنه سلاح في أيديهم. فهذا ما يتعلق باتصال السند. أنا أريد أن نتخيل يا أحبتي في الله هذه الطبقات. جيل الصحابة انقرض، جاء جيل التابعين، جيل التابعين انقرض، جاء بعده جيل أتباع التابعين، وهكذا جيلا عن جيل. فلا بد من وجود ما يدل على الاتصال بين هذا وذاك، وإن لم يوجد الاتصال فإن السند يكون منقطعا. دعوني أمثل لكم بمثال. هذه الثريا التي أمامكم ترونها معلقة، ما الذي يربطها في السقف؟ سلسلة. طيب هذه السلسلة يعني يمكن لو نظرنا في قطر هذه في قطر الحلقة من حلقات هذه السلسلة، يمكن يكون مثلا نقول 6 ملم. لو قلنا نأتي بسلسلة قطرها 20 ملم،
كلها سأجعلها متصلة الحلقات إلا حلقتين فقط أنا سأجعل بعضهما بجانب بعض، لكن لا تكون داخلة واحدة في الأخرى. وعلقنا فيها ثريا لأنها كم ملي؟ 20 ملي، أقوى من 6 ملي. فما الذي سيحصل؟ ستسقط هذه الثريا بلا شك. لماذا؟ لأنه ليس هناك اتصال في حلقة واحدة. خلاص انتهى. إذن هذا مثال لقضية اتصال السند. نستخدمها أيضا في مسألة الطعن في الراوي. لو أن هذه الحلقات 6 ملي كلها يعني جيدة وتحتمل هذه الثريا، تحتمل ثقلها، لكن إحدى الحلقات جعلناها 1 ملي مثل أسراك الهواء، خلاص يعني متصلة، ما انقطعت، متصلة، وحملنا عليها الثريا، ما الذي يحصل؟ تسقط. لماذا؟ لأن 1 ملي لا يحتمل مثل هذا المتن. كذلك الراوي الضعيف لا يحتمل مثل هذا المتن الذي يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم. نحتاج إلى راوي ثقة مثل السلسلة هذه 6 ملي أو أكثر. هذا الذي نحتاج فيه الرواة من حيث العدالة والضبط على ما كنا قدمناه. فمثل هذه الخيارات يحمل إلى لابد أن نستصحبها حتى نتصور الاتصال من عدمه. نجد أن هذا الانقطاع كما قال الحافظ بن حجر إما أن يكون من أعلى السند من جهة النبي صلى الله عليه وسلم أو عكسه من جهة مؤلف الكتاب أو بين ذلك. وهذا الانقطاع يكون على ألوان. هذا بودي نرسم الباقي معنا. كم يؤذن؟ 20 دقيقة على الآن. طيب معلش يعني نرسمه ونواصل بعد الأذان، يعني في فرصة بعد الأذان. أعطونا اللوحة.
الآن ونحن ننظر يعني أرجو تكون هناك يعني لهم أيضا رؤية يعني إذا أحببتم تأتون هنا كما تحبون. فهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. تخيل أن هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد أحاط به الصحابة رضي الله تعالى عنهم وهم يسمعون منه. ثم جاء جيل التابعين فسمعوا من هؤلاء الصحابة رضي الله تعالى عنهم. ثم جاء بعدهم أتباع التابعين فسمعوا من هؤلاء التابعين. كذلك أيضا يمكن أن نرسم دائرة أخرى ونقسمها ونضع الأتباع هكذا سيتم بشكل إن شاء الله تعالى. مثل هذا يعني إذا كان هذا سمع من هذا وهذا سمع من هذا وهذا سمع من النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الإسناد المتصل. بمعنى أننا لو جئنا لحديث يرويه على سبيل المثال قبل وعن أبي هريرة وأبي سعيد وابن المسيب وعن سعيد يرويه الزهري وعن الزهري يرويه الإمام مالك وعن مالك يرويه القعنبي وعن القعنبي يرويه البخاري.
الصفة يكون الإسناد متصلا، لأن القعنبي شيخ البخاري، وقعنبي من تلاميذ مالك فأخذ عن الإمام، والإمام مالك من تلاميذ الزهري، والزهري من تلاميذ سعيد بن المسيب، وسعيد بن المسيب من تلاميذ أبي هريرة، فيكون الإسناد بهذه الصفة متصلا. إذا نظرنا في مسألة الحفظ والضبط والعدالة وإدارهم كلهم كذلك، فيكون مثل هذا الإسناد صحيحا. طبعا نحن الآن نبني على ظاهر الإسناد، يعني الإسناد بهذه الصفة يكون صحيحا. لكن لو جاءنا هذا الحديث ويرويه الزهري عن أبي هريرة، يعني ليس فيه ذكر لسعيد ابن المسيب، فهذا يكون ماذا؟ مرسلا. يكون منقطعا. طيب لو أعدنا كتابة سعيد وأبعدنا بقى صار سعيد يرويه عن النبي صلى الله عليه وسلم، هذا يكون مرسلا. لو أعدنا كتابة أبي هريرة وجئنا الحديث وجعلناه من رواية القعنبي عن سعيد ابن المسيب، كم سقط من الإسناد؟ راويان وراء بعض أو يفرقون وراء بعض، إذا يكون هذا معضل. لو رجعنا لتعريف المعضل، وما سقط من وسط إسناد اثنان فأكثر على التوالي، فهذا سقط من إسناد اثنان على التوالي، يعني بعضهما بجانب أحدهما بجانب الآخر. لو رجعنا وذكرنا إسناد مرة أخرى وصار بهذه الصفة معلق، البخاري يرويه عن مالك. لماذا معلق؟ من أسفل في نرجع للتاريخ. وفاة الإمام مالك كانت في سنة كم؟ 79 و100. ولادة البخاري سنة كم؟ 94 و100. يعني البخاري ولد بعد وفاة مالك ب15 سنة. هل يمكن أن يكون البخاري أدرك مالكا أو روى عنه؟ بطبيعة الحال لا يمكن، فيكون هذا معلقا. إذن المعلق عكس ماذا؟ المرسل. عكس المرسل. فالمرسل السقط من أعلى الإسناد، والتعليق يكون السقط من أول الإسناد. والتعليق لا يكون فقط بواحد، بل حتى لو حدثنا إمام مالك فإنه يكون معلق عن الزهري، حتى لو حدثنا الزهري فإنه يكون معلقا عن سعيد بن المسيب. لو حدثنا سعيد بن المسيب أيضا فإنه يكون معلقا عن أبي هريرة. لو حدثنا أبا هريرة وقال البخاري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه يكون معلقا عن النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا بالنسبة الآن للإرسال والإعضال والتعليق والانقطاع، وهي كما قلت السقط الجلي الواضح البين. لكن بالنسبة للمدلس والمرسل إرسالا خفيا، هذه لها معالجة خاصة. كيف؟ لعلي ما أتعجل، يعني لما نأتي على الحديث المدلس والمرسل الخفي أخشى يعني تزدحم عليكم المعلومات. خلونا الآن نضبط هذه الأنواع الأربعة، أنواع السقط الجلي، ثم بعد ذلك إن شاء الله تعالى نأتي على السقط الخفي. أنا أؤكد على ضرورة الخيال. تخيلوا هذه الطبقات، وبناء عليه يكون النظر في الإسناد من حيث الاتصال ومن حيث النظر في أحد الرواة، هل هم عدول ضابطون أو لا. ومثل هذه الدوائر هناك من إخواننا من رسم مثل هذا، لكن للأسانيد المشهورة، وعهدي به أنه سيطبع في معرض الكتاب يكون في الرياض قبل أيام، لكني ما رأيتها. وإنما أعرف أن أحد الإخوة يعني عمل مثل هذا التسجيل، فهي ستكون يعني على صفة مضوية رخيصة
فهي تعين يعني في تخيل طبقات الإسناد، وفيها يعني دوائر أكثر من هذا. وأظن أيضا أنه مكتوب بجانب كل واحد يعني تاريخ وفاته، مما يعين على تصور الإسناد. الحافظ رحمه الله تكلم على هذه الأنواع الأربعة التي ذكرناها، ولي فيها بعض التفصيل الذي يوضح المقصود. فلماذا عد الحديث المرسل؟ عرفنا الحديث المرسل هو الذي لا يذكر فيه الصحابي، إنما يروي التابعي عن النبي صلى الله عليه وسلم، مثل ما قلنا عن رواية سعيد بن المسيب عن النبي صلى الله عليه وسلم. لماذا عددنا الحديث المرسل من أنواع الحديث الضعيف؟ أولا لأنه فقد شرطا من شروط صحة الإسناد وهو اتصال السند. ثانيا فيه مناقشة عقلية يعني، وهي أن هذا الصحابي أن هذا التابعي يمكن أن يكون، لأن بعض الناس يقول التابعون يأخذون عن الصحابة، خاصة كبار التابعين كسعيد بن المسيب يأخذون عن الصحابة رضي الله تعالى عنهم. نقول لا يلزم، لأنه وجد أن التابعي أحيانا يروي عن تابعي آخر، وإذا كان الأمر كذلك فالحديث الذي سبق لم يذكر فيه الصحابي قد يكون ذلك التابعي رواه عن الصحابي، وقد يكون رواه عن تابعي آخر. فإذا كان الثاني واحتمال قائم، فهذا التابعي إما أن يكون ثقة أو غير ثقة، فإن كان غير ثقة فالإسناد ضعيف. وهذا السبب الذي حرص الحديثون على رد الحديث المرسل، احتمال أن يكون السابق ضعيفا. فإن كان ضعيفا فالحديث مردود، وإن كان ثقة عادت المناقشة مرة أخرى. فهذا الثقة من التابعين يحتمل أن يكون أخذه عن صحابي. هذا طيب، إذن نشيل هذه ثم نتوقف يعني في الجواب على بعض الأسئلة إن شاء الله تعالى. فأقول بالنسبة للحديث المرسل يعود الدور مرة أخرى، فنقول هذا التابعي إذا كان ثقة فيحتمل أن يكون أخذ عن تابعي آخر، ويحتمل أن يكون أخذ عن صحابي، فالاحتمال قائم. فما دام الاحتمال أنه أخذه عن تابعي آخر، فذاك التابعي يحتمل أن يكون ثقة ويحتمل أن يكون غير ثقة. فإن كان غير ثقة فالحديث مردود، وإن كان ثقة عادت المسألة مرة أخرى. من حيث الوجود وجدنا 6 من التابعين يروي بعضهم عن بعض. أما من حيث الإمكان الذهني، الإمكان العقلي، فإلى ما لا نهاية، يعني لك أن تتصور. لكن أهل الحديث دوما ينظرون إلى ما هو موجود فعلا. فمن حيث الوجود إلى 6 من التابعين. على كل حال عرفنا أن سبب رد الحديث المرسل هو كونه فقد شرطا من شروط صحة الإسناد وهو اتصال السند. لكن هذا الحديث عن الحديث المرسل اختلف العلماء في الاحتجاج به ورده. فجمهور المحدثين يرون أن الحديث المرسل من أنواع الحديث الضعيف للسبب الذي ذكرته، وهو كونه فقد شرطا من شروط اتصال السند. جمهور أو بعض الفقهاء والأصوليين يقبلون الحديث المرسل، ومنهم الإمام مالك وأبو حنيفة رحمة الله تعالى عليهم. ولكن قبولهم للمرسل أيضا في أحيان دون أحيان، يعني ليس على الإطلاق، لأنه إذا كان هناك حديث متصل الحديث المتصل يقدم على الحديث المرسل. لكن إذا لم يكن في الباب إلا ذلك الحديث المرسل فإن بعضهم يأخذ به، وربما كان هناك يعني تفصيل آخر ليس هذا موضوع يمكن أن يناقش في بعض الكتب التي تحدثت عن حجية الخبر المرسل. لكن الذي يهمنا المذهب الوسط، وهو مذهب الإمام الشافعي رحمه الله حين اتخذ طريقا وسطا بين هؤلاء وهؤلاء، فرأى أن الحديث المرسل ضعيف إلا إذا تأيد بشروط، فاشترط لقبول الحديث المرسل بعض الشروط. هذه الشروط بعضها في الراوي المرسل للحديث كسعيد بن المسيب على سبيل المثال، وبعضها في المتن نفسه، المتن الذي روي به ذلك الإسناد المرسل. ما هي الشروط التي اشترطها في الراوي المرسل؟
أول شرط أن يكون من كبار التابعين. الشرط الثاني أن لا يروي إلا عن ثقة. فلو كان له شيوخ فيهم من هو مجروح فإن الشافعي لا يقبل مرسل هذا التابعي. لماذا؟ احتمال أن يكون روى هذا الحديث عن ذلك الشيخ المجروح. الشرط الثالث باختصار أقوله أن يكون التابعي ثقة، لكن يعبر عنه الإمام الشافعي بقوله إذا شاركه الحفاظ الثقات المأمونون لم يخالفوه. يعني أنهم يختبرون هذا الراوي ليعرفوا هل هو ضابط أو غير ضابط، لأنه إن خالف فإن مخالفته يمكن توصله إلى حد أنه يرد حديثه لأجل ضعفه. لكن أنا اختصرتها لكم، يعني ممكن تفهمونها باختصار، أن يكون التابعي ثقة. فإذا كان ثقة ولا يروي إلا عن ثقة وهو من كبار التابعين فقد توفرت الشروط الثلاثة في الراوي المرسل. لماذا يشترط الشافعي رحمه الله أن يكون من كبار التابعين؟ لأن معظم رواية كبار التابعين عن الصحابة، أما صغار التابعين فعرف أنهم يروون عن تابعين آخرين، فمثل هؤلاء لا يحتج الشافعي بمروياته. يضاف لهذه الشروط الثلاثة شرط واحد من هذه الأمور التي سأذكرها. يقول لابد أن ينضاف، يعني إذا توفرت هذه الشروط في الراوي المرسل لا يكفي هذا للاحتجاج بالراوي أو بحديثه، وإنما لابد أن يضاف إليه شرط آخر من الشروط الآتية. ما هو؟ قال لابد أن يرد هذا الحديث المرسل متصلا مسندا من وجه آخر ولو كان ضعيفا، يعني أنه يجبر ضعف هذا الحديث بذلك الحديث، فيكون روي من وجه مرسل وروي من وجه متصل وفيه ضعف يسير، فيقوي الحديث بمجموع الطريقين. طيب يا إمام، لو لم نجد هذا الحديث مسندا من وجه آخر ما العمل؟ قال إن لم نجده مسندا فلا بأس أن نأخذ مرسلا آخر، لكن بشرط أن يكون ذلك المرسل أخذ عن غير شيوخ المرسل الأول، يكون لهذا شيوخ غير شيوخ هذا. طيب لماذا هذا الشرط؟ قال الاحتمال أن يكون أخذ عن شيخ واحد، فإذا كان أخذ عن شيخ واحد ما استفدنا، رجع الحديث إلى مرسل واحد ما تقوى. طيب الصلاة يبدو الإشارة على درس